شفت باللي راك تحوس des informations على la mort du PDG du groupe SIC Plus. Oui, ما لقيتش بزاف les infos على هذيك l'affaire على خاطر suicida. Non, ما suicidaش، قتلوه. كيفاش؟ بصح شكون انت؟ اسمي ما يهمكش، نتلاقاو نمدلك les preuves، بصح ما تقول حتى واحد. OK, c'est noté. هو اللي عيط ليك؟ انا هو. شكون هو responsable تاع هاد l'assassinat؟ على بالك بلي راك ت risquer حياتك كي راك حابب تكتب على هادشي في ال journal. راني حابب نعرف كلش. هنا راح تلقى كلش. انا اللي حابب هادو اللي يديروا هادشي يدخلوا للحبس. لما قلت بلي عندك rendez-vous معايا؟ قلت ال patron تاعي برك، هذا ما كان. ياك قلت لك ما تقول حتى واحد. تعرف تستعمل سلاح؟ خاطيني انا، ما تدخلنيش في هذا الشيء. تقتل ولا يقتلوك. Position شوف. Bonjour, on est désolé d'interrompre votre programme pour un flash spécial. Deux fugitifs armés sont recherchés. À tous les citoyens, si quelqu'un les a vus, devra les dénoncer auprès des services de sécurité.